لمناقشة هذا الموضوع ينضم إلينا من القاهرة عبر سكايب هاني رسلان، رئيس وحدة دراسات السودان وحوض النيل في مركز الأهرام. وينضم إلينا من الخرطوم الدكتور الطيب زين العابدين، أستاذ العلوم السياسية في جامعة الخرطوم. نرحب بضيفينا وابدأ معك أستاذ هاني رسلان. نريد أن نفتح هذه الحلقة بمناقشة أهمية حلايب بالنسبة للبلدين اقتصاديا وسياسيا. ما هي أهميتها؟ حلايب هي مثلث حوالي 20,000 كيلو متر، وأهميتها بالنسبة لمصر بشكل أساسي هي أنها جزء من التراب المصري ولا يمكن التنازل عنها بأي حال من الأحوال. أريد أن أعلق على التقرير وهو وافي ما عدا بعض الملاحظات الشكلية التي لن نمر عليها الآن، ولكن أختلف مع الخلاصة التي وصل إليها بأن جذر المشكلة أو جذر الخلاف بين مصر والسودان هو مسألة حلايب. هذه خلاصة غير صحيحة، والدليل هو ما ذكره التقرير من أن هذه المسألة صارت منذ عام 58 وكانت مجمدة تقريبا، ولم يمنع وجود مشكلة حلايب المجمدة آنذاك أن يكون هناك تكامل وأن يكون هناك برلمان وادي النيل وغير ذلك، لكن أثيرت عمدا منذ عام 92 بواسطة نظام الإنقاذ الحالي، لأنه له مرجعية إخوانية كما نعرف، ويريد أو سعى إلى توظيف هذه المسألة سياسيا عبر إثارتها وتصعيدها. طيب، لنفهم لماذا أثيرت من جديد مع الأستاذ طيب زين العابدين. لماذا أثيرت من جديد هذه القضية؟ هي لم تثر في عام 92، هي تم الاستيلاء عليها بواسطة الحكومة المصرية بالقوة في 1995، وكادت أن تؤدي إلى اشتباك بين الجيش السوداني الموجود في المنطقة وبين الجيش المصري الذي جاء ليستلم أو يسيطر على حلايب. وظل هذا التوتر لبضع سنوات، وبعد ذاك قرر السودان في الوقت ذاك كان محاصر سياسيا ومحاصر دبلوماسيا، وبالتالي أراد أن لا يفتح جبهة أخرى مع مصر. وبالطبع في ذلك الوقت كان حركة التمرد الجنوبية في السودان على أشدها بمعونة غربية وأمريكية تحديدا، فبالتالي قرر قفل ملف حلايب في الوقت الحاضر، مثل ما قرر عبد الناصر قفل ملف حلايب في 58، لأنه أيضا عبد الناصر كان في وضع ضعيف في سنة 1958. نعم، ولكن أنتما تتفقان على أن هذه القضية، قضية حلايب، تختفي ثم تعود، تختفي ثم تعود، ولكنها تبقى في النهاية مسمار جحا في العلاقات المصرية السودانية. هل هي صندوق رسائل كلما أراد طرف من الطرفين أن يرسل رسالة للآخر يطلع يعني من هذا الصندوق موضوع حلايب؟ السودان يعتقد أنه كان الحكم الثنائي اللي هو حكم مصري بريطاني على السودان هو تسلم حدود السودان من الدولتين، من الدولة المصرية ومن الدولة البريطانية، بناء على اتفاق وخريطة. وكونت لجنة للانتخابات من 7 أعضاء في عام 54، وهذه اللجنة أجرت انتخابات في كل السودان بما في ذلك حلايب. وبالتالي وكان هناك مندوب مصري يمثل الحكومة المصرية في تلك اللجنة ولم يعترض على هذا، والسودان تسلم هذه الحدود في 1/1/56. طيب سيد هاني رسلان، يعني كأننا يعني في موضوع حلايب كأننا أمام ترمومتر، يعني مقياس درجة الحرارة في العلاقات بين مصر والسودان، أليس كذلك؟ فقط أريد أولا أن أصحح أن عبد الناصر في عام 58 لم يكن ضعيفا والسودان لم يكن قويا. يجب أن نضع الأمور في نصابها الصحيح، وعبد الناصر سحب القوات لأنه يعتقد أن مصر والسودان أخوة، وأنه لا يجب أن يراق دم مصري أو سوداني على الإطلاق تحت أي ظرف من الظروف. أيضا في عام 97
أستاذ طيب زين العابدين؟ نحتاج إلى رد عن هذا الاتهام. هذا كلام غير صحيح. يعني المشاكل بين السودان ومصر يعني حدثت أكثر من مرة في هذا التاريخ الطويل، يعني خاصة عندما كان في مصر نظام ديكتاتوري عسكري، وفي السودان كانت هناك أنظمة ديمقراطية في الخمسينات، ثم في الستينات، ثم في الثمانينات. ومصر بحكم وضعها تحت حكم ديكتاتوري شمولي كانت لا تحب أن يكون هناك نظام ديمقراطي في جنوبها، وهذه ظهرت جلية جدا عندما حدثت ثورة أكتوبر في 1964 وأطاحت بالحكم العسكري. فتكررت هذه المشاكل بين السودان ومصر أكثر من مرة، ولكن لم يحدث أن مصر أقدمت على احتلال حلائب إلا في التسعينات، وربما لأنها ترى أن هناك الظرف مهيأ لها سواء كان سياسيا أو دبلوماسيا. ومن هنا جاء نعم ومن هنا المشاكل العرض. ومن هنا والسؤال الأستاذ هاني رسلان، جاءت فكرة فرض الأمر الواقع بتنظيم انتخابات في حلايب، أليس كذلك؟ ليست هذه هي المرة الأولى التي تنظم فيها انتخابات، بل نظمت فيها كل الانتخابات المصرية وكذلك الاستفتاءات، وهذا أمر طبيعي وعادي تماما. وجاء في التقرير أن من أدخل أو من عدل الحد الإداري هو ناظر الداخلية المصري، ومعروف أن القرارات الإدارية لا تنشئ سيادة، وإنما السيادة هي للوفاق الذي وقعت في عام 1899. أما الانتخابات التي تمت لتقرير المصير أو لانتخاب الجمعية التأسيسية، فالسودان في ذلك الوقت لم يكن له سيادة، وهو كان تحت السيادة الإسلامية المصرية، ولا يمكن الاحتجاج بهذه النقطة. وأقول أن مصر حينما يعني عانت من الإرهاب الممول من السودان بما في ذلك محاولة اغتيال الرئيس الأسبق، قامت انتفى السبب بالنسبة لها وقامت باسترداد أو بالسيطرة على أراضيها، وبهذا صارت المشكلة عمدا منذ ذلك الوقت أو منذ عام 91 حينما حاول السودان أو النظام الإنقاذ الحالي التصرف بشكل منفرد، في حين أن الأمر كان مجمدا قبل ذلك ولم يكن يمثل أي عقبة في العلاقات المصرية السودانية. أدعوكما إلى البقاء معنا. أكمل الجملة دي. تفضل. والآن هناك 4 مناطق حدودية مختلف عليها بين السودان وجنوب السودان، وهناك منطقة سودانية محتلة، يعني حلايب متنازع عليها، لكن هناك منطقة الفشقة محتلة مع اثيوبيا ولا يحدث فيها ما يحدث مع مصر. إذا هناك توظيف سياسي واضح لهذه المسألة، وهو مسألة معلومة وواضحة لأي مراقب. طيب، سنسأل عن هذه النقطة الأستاذ الطيب زين العابدين، ولكن نتحول الآن إلى قراءة بعض المؤشرات. يعني هناك مؤشرات ومعطيات عدة في الواقع حول موضوع حلايب. تقول هذه المؤشرات إن حلايب يعني أكثر من خلاف حدودي متنازع فيه بين بلدين جارين هما مصر والسودان. المنطقة التي تعرف بمثلث حلايب شلاتين تمتد على مساحة تقدر ب 20,580 كيلومترا مربعا، تقع على البحر الأحمر، وهي إلى ذلك تنقسم إلى 3 بلدات كبرى، وهي حلايب وأبو رماد وشلاتين. أكبر تلك البلدات شلاتين التي تضم في جنوبها الشرقي جبل علبة. وتتميز هذه المنطقة وفق تقارير إعلامية ودراسات بالخامات وأي مواد خام، وخاصة معدن الذهب، حتى أن هذه الجبال سميت سابقا بجبال الذهب. وأشارت بعض الدراسات إلى أن المنطقة وصفت بمغارة المعادن الثمينة التي لم تبح بأسرارها بعد، ولكنها أسالت لعاب البلدين المتعطشين للتخفيف من مصاعبهما الاقتصادية. وتشير تقديرات إلى أن حلايب ترقد على كميات هائلة من الذهب والمنغنيز وغاز الحديد وخام الحديد والكروم ومواد البناء والجرانيت. هذا عدا ما عرفت به من أراضٍ فلاحية شاسعة وثروة سمكية كبيرة جدا. نعود الآن إلى ضيفينا زين العابدين، السيد طيب زين العابدين. كنت استمعت إلى هاني رسلان. لماذا لا تطالبون بما استحوذت عليه إثيوبيا وتطالبون فقط بما هو لدى مصر، بما احتلته مصر أقصد؟
اثيوبيا الاعتداء حصل من منطقة في اثيوبيا هي منطقة الأمهرة، ولكن الحدود نفسها محددة ومحسومة بين الحكومة الأثيوبية وبين حكومة السودان على الورق، لم ترسم على الأرض بصورة واضحة. وبدأ الاعتداء على منطقة الفشقة من بعض المزارعين الإثيوبيين كانوا يستأجرون هذه الأرض من أصحابها السودانيين. فحتى الآن الحكومة الأثيوبية لم تدعي بأن الفشقة تابعة لها. طيب، ولكن هناك واضحة إذن الفكرة. أنتم لا تعتبرون الفشقة بأنها محتلة من طرف إثيوبيا. في موضوع حلايب، حتى لا نخرج عن موضوعنا، لماذا لم تلجأوا إلى يعني عرض هذه القضية على المنابر الدولية، التحكيم الدولي، ويسلم البلدان بما تحكم به المحاكم الدولية؟ عرض هذا، السودان عرض هذا على الحكومة المصرية، وتحديدا أثناء رئاسة حسني مبارك في مصر. عرض 3 خيارات على الحكومة المصرية. عرض أنه يكون هناك تحكيم دولي مثل ما فعلت مصر هذا مع إسرائيل حول طابة، وعرض أن تكون منطقة تكامل بين الطرفين وبالتالي السيطرة فيها للدولتين. وعرض أيضا خيار ثالث هو تسوية سياسية، يعني تسوية سياسية ممكن تؤدي إلى اقتسام هذه الأرض بين الدولتين، ورفضت مصر كل هذه الخيارات. فالسودان أبدى حسن نية واضح بأنه يريد حل سلمي لهذه المشكلة، ولكن مصر هي اللي احتلتها بالقوة وأصرت أن تبقى تحت الاحتلال. وكما ذكر في التقرير كل سكان تلك المنطقة هم ينتمون إلى شرق السودان وهم جزء من الشعب السوداني، وهذا أمر معروف وواضح من ملبسهم وثقافتهم وسلوكهم. فبالتالي ادعاء أنها تراب مصري هذا أمر غير صحيح. طيب، في هذا السياق هناك تصريحات لوزير الخارجية السودانية، أحولها للأستاذ هاني رسلان. وزير الخارجية السودانية إبراهيم غندور كان قد تحدث في 24 من هذا الشهر، شهر نوفمبر الجاري، عن الشكوى السودانية لدى مجلس الأمن بخصوص الخلاف مع مصر حول حلايب، مذكرا بثوابت موقف الخرطوم من هذه القضية. قبل أن نسأل هاني رسلان نتابع ما قاله وزير الخارجية السوداني. في السودان شكوى قديمة في مجلس الأمن نجددها كل عام، وحتى ما جرى في حلايب وشلاتين من انتخابات أخيرة وثقناه برسالة إلى مجلس الأمن لأننا نحرص أن تكون وثائقنا كاملة. ولعل قضية حلايب وشلاتين ليس هنالك من سبيل إلى حلها إما بالتراضي أو بقرارات دولية أو بالتحكيم أو محكمة العدل الدولية. الأمر الذي يحتاج ويعرف القانونية ذلك يحتاج إلى موافقة الطرفين، ولا أشقائنا في مصر يرفضون مبدأ التحكيم، وبالتالي ليس هنالك مجال إلى ذلك. علينا أن نصبر. نستطيع أن نقول بأن حلايب سودانية ستظل سودانية. سيد هاني رسلان، مدام هذه الشكوى قديمة وجددت، ما الذي أزعج القاهرة يعني في تصريحات وزير الخارجية السوداني وأيضا في ما قاله السفير السوداني لدى القاهرة؟ اولا ردا على وجود السكان السودانيين في حلايب. السكان هذه قبائل مشتركه عابره للحدود، وهناك ايضا غيرت بها هناك العبابده والاشاريه ايضا، ويمتدون في ساحل البحر الاحمر الى شمال الغردقه. وفي نفس الوقت هناك بين السودان على سبيل المثال في دارفور وتشاد حوالي 26 قبيله مشتركه، من اشهرهم قبيله الزغاوه. طيب، هذه تفاصيل ذكرت في التقرير. لا، ما الذي ازعج القاهره في تصريحات؟ لا، فقط هاني رسلان، معنا 3 دقائق لا اكثر. ما الذي ازعج القاهره في تصريحات وزير الخارجيه السوداني؟ طيب خلينا نتكلم. معلش، السياده على الارض لا علاقه لها بالسكان. من يريد ان يبقى فله الجنسيه المصريه، ومن يريد ان يرحل فليرحل. هذه نقطه. النقطه الثانيه، التحكيم في طابه مختلف لانه على نقطه حدوديه مساحه كيلومتر واحد فقط، وليس على مساحه من الارض ولا تفريط في السياده. التفاوض تم بالفعل في عام 91 وافسده حسن الترابي حينما كان في السلطه، وعقدت جولتين بين القاهره والخرطوم،
موضوع حلايب على أنه يعني نوع من المكافأة لمشاركة السودان في معركة الحزم، هذا الكلام إلى أي مدى تراه دقيقا برأيك؟ هذا كلام غير صحيح. اللي أثار مشكلة حلايب حقيقة المعاملة القاسية التي وجدها السودانيون في مصر مؤخرا، وهذا أمر أفاضت فيه الصحافة السودانية وذكر في البرلمان ونوقش. ذكر حلايب جاء بهذه المناسبة، كيف نحن نسكت عن سوء معاملة السودانيين في مصر بهذه الطريقة، وهذا حقيقة أمر يعني إلى حد كبير جديد. العلاقة في مصر والسودان في الوجود السوداني في مصر كان يجد ترحاب، بل كان يعتبر جزء من نشاط الحركة الوطنية في قبل الاستقلال، لكن في المدة الأخيرة أصبح هناك معاملة سيئة ومن الأجهزة الرسمية في الدولة المصرية، وبالتالي هذا أثار حفيظة الإعلاميين وأثار حفيظة البرلمانيين، ولذلك نوقف. يعني سوء المعاملة هو الذي فجر، سوء المعاملة هو الذي فجر الموضوع، هي التي أثارت يعني القطرة التي أفاضت الكأس عن العلاقة بين مصر وبينه. لكن الشكوى قديمة منذ عام 58 وكانت تجدد سنة بعد سنة، فهي ليست أمر جديد. طيب سيد هاني رسلان، في مقابل إصرار الخرطوم على سودانية حلايب، ماذا بيد القاهرة أن تفعل؟ في الحقيقة أولا بالنسبة لإساءة المعاملة، هذه تهمة مفبركة ولا توجد على الإطلاق، وأتحدى إلا إذا كان هناك 4 حالات فقط محتجزين لأسباب قانونية متعلقة بتجارة العملة والجالية السودانية في مصر 3 ملايين، فهذه ليست ظاهرة وليست هناك إساءة معاملة على الإطلاق، وهذا كلام مصطنع تماما وتم الرد عليه بالتفصيل. ثانيا حلايب أسيرت قبل أن تحدث حملة الإساءة الأخيرة إلى مصر في السودان. ما أريد أن أقوله أن في نهاية المطاف مصر والسودان بلدين شقيقين، ولا يجب أن تقف الخلاف حول هذه المسألة عقبة بينهما، ولا بد في نهاية المطاف من السعي إلى إيجاد حل يرضي الطرفين ويستجلي الحقيقة للأخوة السودانيين رغم قناعاتي الشخصية كباحث مهتم بمصرية الحلايب. شكرا لك الأستاذ هاني رسلان، والأكاديمي والتاريخي والباحث المصري، ونشكر أيضا الأستاذ الطيب زين العابدين من الخرطوم. شكرا جزيلا لكما، وشكرا لكم أنتم أيضا.